إخواني خواتي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم مدرس مساعد وسام الخزاعي، ماجستير علوم حاسبات تقنية معلومات. اليوم إن شاء الله راح نكون معاكم في تكملة محاضرات دورة تعلم مايكروسوفت وورد 2016. آخر شي وصلنا إلى تبويب إدراج وأخذنا تيبلز. اليوم إن شاء الله راح ناخذ بيكتشرز، انه شلون نضيف الصور الى المستند وشلون نتعامل مع هذه الصور بالمستند ونوظف هاي الخاصية توظيف الامثل حتى يطلع مستندنا بأبهى صورة اليه. نجي اولا لازم نخلي المؤشر في المكان اللي نريد نضيف فيه الصورة. دير بالكم مرات المؤشر هنا وينسى يدخل البيانات ويضيف الصورة، طبعا هذا الشيء خطأ. انه لازم تخلي المؤشر مالتك في مكان فارغ، انه المكان اللي تريد تضيف الصورة فيه. ومن ثم نأتي الى تبويب انسيرت، تبويب ادراج وبيكتشر. بالبيكتشر هنا راح نروح فتح لي هذه النافذة اللي هي وصلني جميع وحدات الخزن الموجودة داخل الكمبيوتر. انا حروح للديسكتوب، اكو على الديسكتوب اكو اني الصورة عندي، فراح اقول له انسيرت. جت انضافت هاي الصورة مثل ما تشوفون بالشكل اللي موجود امامكم. طبعا هذه الصورة بيها المقابض هذه اللي داير مدايرها، معناتها ان هذه الصورة فعالة. من خلال هاي المقابض اقدر الطول، العرض، الارتفاع. اوكي. ودائما من اسحب من واحد من الاركان اللي موجودة حتى لا يصير تشويه بالصورة. الطول بالنسبة للعرض واضح عيني. هذه الصورة انفتحت من ظللتها، انفتحت معها او منضفتها وظللتها انفتحت معها تطبيق اسمه فورمات تنسيق. هذني الاوامر مال التنسيق اللي تشوفوها امامكم كلها هي خاصة بي من هاي الصورة البكتشر اللي موجودة عندي. دليل انه اذا رحت خليت المؤشر هنا على اي نص، تبويب مال فورمات يشبيه كله اختفى، تبويب فورمات كله اختفى. فراح ارجع ظللت الصورة ورحت الى تبويب فورمات. اولها ريموف باك جراوند، انه كل الخلفية مالت هاي الصورة حيمسحها لي، يخلي لي فقط الايمج مالتي الاساسية، الصورة الاساسية. وانا هم اقدر اصغر واكبر كيفي للصورة اللي انا اريدها كعيني. مثلا هاي السكتارية هنا وهكذا راح تكون عندي العملية. اريد اقبلها راح اقول له كيب تشينج، اريد ما اقبلها اقول له ديسكارد اول. ديسكارد اول رجعت الصورة مالتي مثل ما تشوفون. هنا الكوركشنز هي عملية تصحيح البرايتنس والكونتراست اللي هي البياض والدقة. تشوفون امامكم من اوقف عليها تشوف الصورة شلون تتم عندي بالصيغة اللي انتو تشوفوها امامكم. واضح عيني. فهذه تقدر تخلي البياض والسواد مالت الصورة حسب ما انت تريد. كذلك هنا عندي picture correction option. هنا فتحت لي هاي النافذة، من الممكن انه تعطيني اوبشنات اكثر، انه شلون ازيد البياض والسواد اللي موجود عندي. هاي برايتنس البياض، هاي كونتراست اللي هي نسميها الدقة او الوضوحية. اوكي هيني. فمن خلالها اقدر ازيد وانقص مثل ما اريد. ريسيت راح يرجع لي اياها للاصل. هذا انتهينا من عنده. اكو هنا عندي كلر. الكلر كذلك هنا عبارة عن خضار زايد، حمار زايد، صفار زايد. هاي الالوان الاساسية اللي ممكن انه تطغى على الصورة اللي موجودة عندك. طبعا هنا مور ايضا variations. اوكي ممكن تختار لون. هنا الوان اضافية من الممكن ان تختارها. وهنا set transparent color كذلك. وهنا picture color option نفس النافذة راح تفتح لي اياها بس بيها الوان. هنا picture color من الممكن انه ازيد وانقص مثل ما اريد. تقدر تجربها بكل سهولة موجودة عندك. ايضا راح انطيها ريسيت ارجع الصورة لاصلها. اكو عندي بعد هنا artist affection. هنا هذا نويز، ظل، ما اعرف شنو، كل هذني كل وحدة من عندهم تمثل لي افكت تأثير معين على هذه الصورة. من الممكن انا اضيفها مثل ما تشوفون وتلاحظون امامكم.
ايضا هنا عندي artist effect option، ايضا نفس النافذة هنا من الممكن هنا اضيف الافكت اللي اني تعجب، ايضا راح اعطيها ريست. اغلق هاي النافذة. compress picture حيضغط لي هاي البيكتشر، يضغط بالصورة حتى اقلل حجم المستند. change picture راح تبدل لي الصورة هاي اللي تشوفوها بنفس الخصائص والمواصفات اللي انا مختارها. يعني بدل ما اضيف صورة جديدة بضيف لها نفس الخصائص والمواصفات، لا هو حيبدل هاي الصورة اللي موجودة ويخلي نفس الخصائص والمواصفات اللي خليتها عليه. اوكي عيني. ريسيت بيكتشر راح ترجع لي كل شيء الى اصله، ترجع لي تلغي لي كل الافكتات كل التأثيرات اللي انا ضفتها. هنا بيكتشر ستايلز، هنا ستايل للصورة يخلي لها اطار وشوف الستايل مالته، شوف ستايلز جدا جميلة موجودة عندي، وفر لي اياها الوورد 2016، من الممكن انه اوظفها بصورة مثلى واخلي الصورة مالتي تطلع بشكل ابهر. شوف هنا هذه الصور من الممكن تختار اي صورة موجودة، اختارت مثلا هذا الستايل. هنا بيكتشر بوردر، اللون مال الإطار عندي شلون راح يكون، اخترت لون أحمر لون جوزي، هذا شوف اللون صار اللون الجوزي. عندي picture effect، هنا تأثيرات على الإطار أو على الصورة ككل. هنا عندي الشادو هي ظل، راح يخلي ظل لهاي الصورة مثل ما تشوفون أمامكم، تقدرون تجربوها بكل سهولة. اكو عندي أيضا ريفلكشن اللي هو انعكاس، سوي لي انعكاس للصورة عشان طلع لي هذا الانعكاس، هذا الريفلكشن، شوف الانعكاس مال هاي الصورة طلع لي اياها. ايضا عندي جلو اللي هو التوهج، يخلي الاطار مالتها متوهج من كافة الجوانب. عندي هنا سوفت ايج اللي هي مرات نسميها ناعمة سوفت. عندي البيفل، هنا كذلك ايضا تقدر تستخدم اي وحدة اي افكت من هاي التأثيرات الموجودة. هنا عندي 3D روتيشن، من الممكن ايضا ان نسوي تأثير 3D هاي الصورة. هذا بالنسبة الى البيكتشر افكت. وعندي البيكتشر لاي اوت ايضا، هنا راح يضيف لي فد نص، راح يحول لي السمارت ارش ذكي ويضيف لي فد نص الي. على سبيل المثال اذا اختاريت هذه او اختاريت هذه، شوف الصورة شلون صارت. وهنا اضاف لي تكست، من الممكن انه يعني اضيفه انه مثلا هنا تعلم، اكتب باللغة العربية تعلم وورد، واضح عيني. هذا تعلم وورد، كبرتها شوية وخليت اللون باللون الأحمر حتى يبين عندي، فصارت من الشكل هذا اللي انتم تشوفوه. كذلك نعطي طبعا انا كنترول زد كنترول زد كنترول زد وارجعها لاصلها. كذلك عندي البوزيشن، هي موقع الصورة من المستند. هنا خل اصغرها بعد شوي حتى تشوفوها بصورة اوضح، خل اصغر رؤية المستند مالتي حتى تشوفوها اوضح. هاي الصورة مالتي تشوفوها امامكم. اذا اجيت هنا بوزيشن بالجهة اليسرى العليا، بالنص، باليمين، بالوسط يمين، وسط وسط، وسط يسار، هنا بالأسفل، وهكذا راح تكون عندي العمل. أقدر أحرك هذا المؤشر من خلال البوزيشن المكان اللي أني أريد. هذا بالنسبة إلى البوزيشن. ربط تكست، ربط تكست معناته التفاف النص. شوف هذه ضغطتها وسحبتها وجبتها هنا، راح تيجي بس ما تجي بالصورة المثلى يعني اللي احنا نريدها، ما راح تجي بالصورة اللي احنا نريدها. حتى اجيبها اسوي التفاف للنص داير مدايرها، راح اروح هنا ظللت هاي الصورة وهنا ربط تكست، واخذت اي وحدة من ذني، هنا السكوير، هنا التايب، هنا الثرو، مثلا اخذت سكوير. وشوف هسه من احرك هاي الصورة شلون النص حيقدر داير مداير. صعدت هذه اخذتها كوبي، صعدتها هنا ممكن هنا نشوفها اوضح، قلت انتر كنترول بي ضفت هاي الصورة. شوف هنا الصورة اوضح، شوف هالصيغة هاي صارت عندي، نص وصل الها ونزل،
فصار التفاف في النص دائرة مدار هاي الصورة ممكن انه ما استخدمها اختار. كذلك هنا رجع هاي الصورة هنا. فعش عندي بالفورمات عندي print forward send backward selection band، هاي كلها ان شاء الله راح ناخذها بالشيب شوية افضل. هاي تقدم شكل على شكل. align كذلك مثل ما قلنا align center محاذاة الى النص الى الوسط. align left راح تروح للليفت. align right راح يروح للرايت. align top راح يروح لفوق. هكذا راح تكون عندي بالالاين. الجروب ان شاء الله راح ناخذه ايضا ويا الاشكال وراح تعرفون شنو الجروب. روتيت هو تدوير الصورة هاي بالشكل اللي انتو تشوفونه. بس احنا دائما شو نسوي من الروتيت اريده من هنا نجيب المؤشر. شوف المؤشر شلون صار سهم معكوف، اضغط عليه واسحب حسب ما اني اريد. كأني حسب ما اني اريد لوين ما اني اريد اوصل. هذا الروتيت. عندي الكروب هي استقطاع جزء من الصورة. ممكن نسوي كروب. شوف هسه اريد فقط هذا الشكل اصغر وهنا راح اصغر. اوكي وانطي انتر. شوف الصورة استقطعت كلها فقط هذا الشكل اللي انا حددته امامكم صار عليه كروب. واضح؟ فالكروب هنا معناته استقطاع جزء من الصورة. استقطاع جزء من الصورة. هذا الكروب. آخر اوبشن موجود عندي هنا هي الارتفاع اللي هو الهاي والويت اللي هو العرض. هنا من الممكن شيب هاي والشيب ويت. عرض الصورة بالدقة يعني هنا أنا أقدر صحيح إنه أكبرها وأصغرها من خلال ذني المقاومة، بس إذا أريدها مثلا 5 سنتيمات و79 فما أقدر من خلال المقاومة، أقدر من هنا رأسا هاي 5 وهاي 79 مالتها. فأتى انتر صارت 5 و79. كذلك هنا العرض عندي أيضا من الممكن أنه يعني أختار العرض اللي أنا أريده. هنا أخواني عرفنا شلون اشتغلنا، عرفنا شلون استخدمنا ذني الأوبشنات اللي تشوفوها أمامكم. طبعا ذني الأوبشنات كلها ممكن إنه كليك يمين توصل إلها. كات قاص كوبي نسخ البيست هو الأصح. عندي سيف از بيكتشر حفظ هاي تشين بيكتشر أخذناها. برينج فورورد سيف باكورد. هايبر لينك ارتباط تشعبي ان شاء الله راح ناخذه. رابتيس اخذناه. سايز اند بوزيشن الحجم والموقع مالتها. والفورمات بيكتشر كذلك. مع الفورمات بيكتشر هنا الصور. كل ذني اللي اخذناها منها ممكن تلاقيها يعني هاي الشادو اللي هي الظل. هذه الجلو الرفلكشن لان كلها سوفت ايج كلها احنا اخذناها من هنا اخواني. هذه تشوفوها فأقدر من خلال ذني الأوامر اللي موجودة منها بالأعلى، وأقدر من خلال كليك يمين أيضا أوصل ذني الأوامر كلها على الإيمج نفسيتها على الصورة نفسيتها. نتمنى أنه استفاديتوا من هاي المحاضرة. نتمنى أنه تعلمتوا شلون تتعاملوا مع الإيمج. إن شاء الله راح نلتقي بمحاضرات قادمة بإذن الله تعالى تكملة ما تبقى من مايكروسوفت وورد 2016. شكرا جزيلا لكم. شكرا جزيلا لأصدقائكم.